ايوا الدراري، حبيكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو غنكملوا فيه الدور تاع البي اش بي. غنشوفوا فيه دابا الفورمولير مع غنشوفوا سميتو كيفاش نديرو بالفورمولير اننا الا كان المود باس صحيح واليوزر نيم يدينا الصفحه اللي رئيسيه بحال المين، الصفحه ديال الفيسبوك كنديروا اللوغين. الا كان يوزر نيم والمود باس صحيح كيدينا الصفحه الاخرى، الا كان غلط ما كيديناش، كنبقاو في بلاصتنا. غنشوفوا هاد العمليه كيفاش كتتم، او ما يسمى يصطلح عليها بالسيشن. بداية عندنا هادشي شنو في الحلقات السابقة، عندنا فورمولا الميثود بوست وديبوت وبوتو سامري. حنايا بغينا اذا كان غنديرو مثال ندخلو يوزر نيم ونباس، اذا كليكينا على انفوي يدينا الصفحة، صفحة الميل فيها ويلكم وفيها واحد البوطون حتى هو كيدير لينا ديكونيكسيون. ملي كنديرو ديكونيكسيون كنرجعو لهاد لاباج ديال على بركة الله. رجعوا هنا في الصفحة ديالنا عندنا الميل، وريناكم الميثود بوست، يعني ان لي زانفورماسيون ما غاديش يبانو لينا. وعندنا لي انبوت، عندنا يوزر نيم و باسورد. اش كنجيو هنا نكتبو الكود بي اش بي ديالنا، بحال هكا بي اش بي، وحنا نبداو كتابة الكود بي اش بي. دابا شنو خصنا ناخدو لي دوني ديال هادي وهادي، كيفاش غنديروهم؟ نحطوهم في واحد الفاريابل. كيفاش؟ هاد الطريقة، عن طريق هاد الطريقة اللي شرحتها قبل. كنبداو اول حاجه كنكتبو اولا سيشن ستار، كنبداو لا سيسيون ديالنا سيشن ستار. اللي كنديرو هكا، كنديرو واحد مثلا فاريابل سميتو يوزر. شنو غيكون فيه؟ غتكون فيه دولار. عقلو شنو اين ميثود درنا في هنا بوست، اذا نكتبو بوست ونكتبو السميه نيم هاهي. هنا شنو كتبت نو، غتكتب اسيدي نو. زيد غندير واحد اخر، غندير واحد الفاريابل اخر نسميه باس، فهمتي، غنسميها باس. وغندير ليها هكا، غنديرو باس. شنو سميت انا النيم؟ باس سير. وغندير وحده ديال البوطون ديال سيند. نفس العمليه اللي درناها نعاودوها. دابا الا بغينا نريكوبيرو حنا الداتا ديالنا، سميتو سيند تا هو. اي سيند. صافي. دابا شنو غنديرو؟ غنكليكيو، بغينا تم لينا العمليه. اذا شنو غنخدمو لا فونكسيون، غنكتبو اف الا كليكينا على سيند. اذا شنو غنديرو لا فونكسيون ايزيت، اف ايزيت سيند. كليكينا على سيند فين هي هذيك. الا كليكينا على سيند شنو يطرى ليا هادشي. دابا المود باس، انا غندير واحد المود باس من عندي، انا غنديرو مثلا اف يوزر كيساوي ليا مثلا سفيان. هذا مثال. ومن بعد غنتعلمو كيفاش نجبدو هذا من لا باز دوني. هذا مثال الشرح. ونديرو باسورد، بغينا يكون هو واحد جوج ثلاثة مثلا، واحد جوج ثلاثة. اف شنو يدير ليا؟ غيديني لاباج الاخر. كدير هي هذا هاك، كتكتب لوكيشن، لوكاسيون يعني فين. وهنا كتكتب السميه ديال البلاصه ديالك. سميتيها شنو؟ سميتها مين بوان بي اش بي. وقبل من ندوزو ليها كنديرو واحد الفاريابل ديال السيشن، كتعطي اي اسم مثلا نيم، مثلا اوتوريزي، مثلا اوتوريزي كتعطيه واحد الفاريابل مثلا وي مثلا. علاش حنا غنعرفو علاش هذا اف؟ الا كان صحيح، الا كان يوزر اللي كتب سفيان وكتب واحد جوج ثلاثة يدينا هاد لاباج. الا كان إلس مثلا اي يدير ليا مثلا ايكو سكريبت
سكريبت alert incorrect. شبيه incorrect. نجربو ديال سفيان، 1 2 3. هو الثاني لاباج تاعي، نشوف الا كان غلط. شي الثاني لا، علاش؟ حيت انايا واخا يكون غلط ولا ما غلطش كيديني ليها. علاش؟ حيت في الاول ملي مشيت انا جربت، ملي درت 1 2 3 تسجلات هذيك صافي، اذا داني ليها. ملي غنجيو انايا لهنا المين، هنا خصني ندير واحد الكود اخر غنقول ليه، حيت دابا واحد اخر قبل ما يدير لا مود باس هو يقدر يجي يكتب هنا مين ديريكت، يجي الى دار مين هو يدخل لي كان مود باس دارو ولا ما داروش. اذا هادي خصني نسد هاد لاباج، هادي تسد. باش غتسد كنجيو كنديرو عاوتاني السيشن داخل منه، كنديرو السيشن. اش كنديرو في هاد السيشن؟ كنكتبو السيشن، شي ندير السيشن ستارت، سيشن ستارت، ديما سيشن ستارت. كتقول لي اف هادي اللي درت انا مثلا، هادي اوتوريزي، هادي اللي درتها انايا قبيله، درتها كتخالف هاد وي انا اللي درت. الا كانت كتخالف شي يدير ليا ارجعني لهاديك لاباج، هي ندير لوكيشن، عطني لهاديك لاباج نيت اللي كنت فيها لوغين. الا كان كيخالف بي اش بي وندير اكزيت باش نخرج منها. دابا انا نجرب سفيان باش الا خرج دار شي مود باس او الثاني مخصوش الثاني. ندير if session autorisé autorisé oui location main php else ماشي if hidden ماشي. خصني ندير داك ميزاجور، خصني نرجع نعاود من الاول. هو باقي عاقل على ديك لو دوني تسجلو، انا نشرح لكم من بعد علاش كيكون مود باس غلط وكيدخل. غنديرو لوكيشن، غنديرو سميتو توتوريال، سميتو لوغين. حنا نديرو سوفيان، انا نخربق هو الثاني مخصوش يديني اكزيت سيشن ستارت. فين غلط هيدر if is it send هذا نعطيه وي. انا غلطت، انا داير انا جوج زي تساوي وحده. غلط، سمحوا لي يا اخوان. دابا نشوف شي انكوريكت. دابا خدمت، انا كنت غلط، ما درت جوج تساويات انايا، سمحوا لي. اذا درت سفيان 1 2 3 دابا نكتب 1 2 3 داني لاباج. ولكن شوف دابا غنرجع وغادي يخدم انكوريكت. الا رجعت دابا لاباج انايا مغاديش يخدم ليا. علاش؟ غندير سفيان، انا غنجي من هنا وانا نكتب مين. شوف داني لهاديك لاباج، شوف داني له. علاش؟ حيت هو تسجلات صافي، تسجل انه دار لوغين. ملي كتبتو المره الاولى المود باس صحيح تسجلات فيه صافي. دابا هنا يجي الدور ديال هذيك البوطون ديال ديكونيكشن.
شناهي هي ديك البوطو ديال ديكونيكشن اللي صايب اش غدير ليا؟ هادي كتصيفطني لواحد لاباج كدير كتسوبريمي لي دوني اللي سجلت انايا. هاديك لي دوني اللي سجلت غيتحيدوا ليا انايا، غنحيدهم. واخا يكون ما داك سميتو غلط ولا شي لعيبه يبقى يديك هو غلط دابا ياك. ولكن غنجي انايا هنا، غيجي الهاكر غيكتب غير السميه غيدخل. لا مخصوش يدخل. عايش دابا هو دخل، حيت المره الاولى اللي دخلت انايا دخلت المود باس صحيح وتمت العمليه بنجاح صافي. ولكن صافي ملي كتدخل المره الاولى صافي كيدخل. ولكن بغيت ندير ديكونيكسيون صافي تسد عاوتاني ديك لاباج. هاد العمليه غتتم عن طريق هاد ديكونيكسيون ندير مثلا هي غنديرو فيها اليان راكم عارفين اليان كيفاش كدار. نكتبو اشريف ديكونيكشن بون بي اش بي. فهادي شغيكون فيها غيكون فيها السيشن كامل فهم السيشن. ولكن هادي تكون فيها السيشن ستار والسيشن ديستوري. السيشن ديستروي هي هدم، يعني نديرو السيشن ستار وعندي السيشن طلعت ديستوري يعني الهدم كتهدم لي داكشي لا وتردي لاباج الاولانيه. عاوتاني اللوكيشن نديرو لوغين بون بي اش بي. شوفو دابا نجربو كلشي. عبلاتي نديرو هكا 1 2 3 دخلني لاباج ديكونيكسيون نوت فاوند. لوغين بون بي اش بي ديكونيكشن غلطت في هادي زدتي انا بلاتي نزيد واحد تي مشى غلط. رجع ديكونيكشن بلاتي نعاود نزوق غندخل مود باس صحيح عاود تاني لاباج ديكونيكسيون نوت فاوند تي انا دوزين صافي دابا خدم. دابا انا غنعاود لكم. انا عندي سفيان 1 2 3 ياك انا دخلت ياك عادي دخلت. دابا غيجي شي واحد دابا هو مداخلش مدخل مود باس لا والو غيجي غيكتب هاد السميه غيدخل لي هو دخل لي. اوكي انا غندير ديكونيكسيون سي ديكونيكس كتقولي نمحي. دابا انا غندير مين ندير نفس الطريقه نحاول نختار وهذا دخل لي حيت صافي درت لي ديستروي. ولكن غندير سفيان 1 2 3 انا غندير نخربق وغيدخلك سيكون صحيح 1 2 3 صحيح ديكونيكسيون نحاول ندخل ليه ما يدخلش ليه. مثلا درت سفيان ودخلت عاوتاني ورجعت ودرت هكا. دابا واش غيدخل ولا ما يدخلش؟ غيدخل دابا. علاش؟ حيت ما درتش لا ديكونيكسيون. ملي درت هاديك لا كونيكسيون تسجل المود باس والمعلومات تسجلوا ليا. شوف يعني ملي كنكليكي كنعطيه هو هذا الشيء كتعطيه هذا كيدخل هو هاد لاباج كيقول واش اوتوريزي مخالفه. الا كانت مخالفه كيرجع ليا هذا. امتى ما كيكونش مخالفه؟ ملي كيكون مود باس هذا صحيح. ملي كيكون كيولي صحيح صافي كيتحل. ملي كيتحل مره واحده على حليتي شي باب صافي تقدر اي وقت تدخل ليه من اي جهه. ولكن ملي كنكلو على ديك كونيكسيون هاد السجال هاد اوتوريزي ما كتولي فيها والو بحال كتهدم. هاد اوزر ما كيبقى فيها والو. هاد اوتوريزي ما كتبقاش صافي. هادشي اللي كاين. يعني هادشي كاين في الفيديو. كنتمنى يكون عجبكم. كنشكركم على الدعم ديالكم في الفيديو الجاي.